السلام عليكم، صباح الخير عليكم. لكم l'arrivage اللي كاينه اليوم بضاعة ولا سلعه. عندنا la تشيدير على حبه 130,000، كاين dorade 140، chevrette 140,000، thon vrai bonnet، thon vrai bonnet هذا اللي خلى اللحم تاعو شغل كيما ال maquereau شغل ياك شوية 140,000. كاين la bouillabaisse 75، vrai bonnet ثاني كيف كيف 120,000. espadon كاينه حبه 180,000 تقطع بالحبه كيلو 180. كيلو élevage 140,000. الباكوره كاينه باكوره 100,000 الكيلو بالحبه complet. سلام، صباح الخير، لاباس؟ مرحبا خويا. وكاين la cheddar moyenne ثاني رقيقه شوية تاع 130 راهي 100,000. وكاين les rondins 75,000، هذه جبنا منها البارح وزدنا جبنا منها البارح واليوم والبارح، شابه ما شاء الله فيها ماكله هايلة 75,000. والتقطاع كاين تقطاع دوك يجي les chutes تاع la remonta وال mérou badiche، كاين mérou badiche دوك شوية يلحق. هيا خوتنا مرحبا بكم والسلام عليكم وبارك الله فيكم. يا انا عطيني القهوة تاعك خوتنا 0541 96 23 37، 0541 96 23 37. بسم الله. عندنا باكوره بالحبه 100,000 الكيلو، وكاين تقطع mérou badiche دوك شوية يجي، و les chutes تاع la remonta وشوية chaîne de mer صح. loup élevage 140,000، espadon بالحبه 180,000 الكيلو، bonnet vrai bonnet 120,000، وكاين la bouillabaisse 75، bonnet vrai bonnet بالحبه ثاني كبيرة هذه فيها 3 كيلو ولا 140,000. وكاين chevrette بسم الله ما شاء الله هاي شابه الله يبارك 140، chevrette décortiquée 70,000 الباطا. وكاين dorade élevage 140,000، la cheddar 130، la cheddar 100,000. وكاين les rondins حاجة شابه بسم الله ما شاء الله ما فيهاش الشوف بزاف ومليحه 75. هيا خوتنا انا متواجدين في دالاس بوغارا البوليده، رقم الهاتف 0541 96 23 37. يا مرحبا بكم خوتنا والسلام عليكم وبارك الله فيكم. مازال غير تقطع برك دوك يجي دوك شوية هكا يلحق mérou badiche تقطع، وكاين la remonta وشن او لما لا. شبرا السلام عليكم احبابنا، مرحبا بكم زبائن المسمكه، زبائن المسمك صباب الصور، مرحبا بكم معنا في المباشر تاع اليوم 20 اكتوبر على بركة الله. كالعادة حوت جديد، حوت frais، poisson du jour كما عودناكم présenter لكم واش عندنا حوت اليوم ان شاء الله. chevrette اليوم 90,000 كما وصلت لكم قبيلات في la photo، الله يبارك، c'est l'affaire، profitez. الايامات هادو. chevrette نهار السيومه تاعها كتزيد طيح نهار على نهار، الله يبارك، ربي يقوي الخير ان شاء الله. هاي لك 90 mille، سلعه حيه، ربي يبارك. la chevrette بسم الله ما شاء الله دار 90,000. وراه عندنا شوية من كلش، حوت varié ما شاء الله، dorade، soupe، كاين les pièces شويه، الماتيل، les sars، merlan، كاين ال poulpe، رايا، marbré، ستروم، كاين الساوله l'impériale، ما شاء الله كل الخير، ربي يبارك. هاي الطابله تاع اليوم، مرحبا بكم جماعه، ليه ليه présenter لكم. بسم الله، عندنا الساوله l'impériale خشينه على حبه ما شاء الله، ما تزيدش تكبر، ها الله يبارك، هاي الحبة كبر من يدي، بسم الله ما شاء الله. الساوري l'impériale حيه، ربي يبارك، تاع الصباح fraîche، نايس السلعة ما شاء الله. الساوري لا تهضر، لا الله يبارك، دارت 120 mille، صح، دارت 120 الف جماعة الساوري لا l'impériale، بسم الله ما شاء الله. هاي لك حوت frais، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، الحبة ما زالت معوجه. 120 mille، هذه احسن اشوف الانواع الساوري لا، الله يبارك، 120 mille دار الساوري لا l'impériale. عندنا marbré، الله يبارك، خشين باهي ما شاء الله، حي، دار 200,000. ها شوف والله العظيم كاين شي الحبات فيهم 200 حتى 250 غرام، marbré ما شاء الله خشين، الله يبارك، دار 100 mille. ها هاي السلعة قدامكم، بسم الله ما شاء الله، دار 100,000. كاين bonite ستروم دار 70,000 الكيلو، حبات اليوم تاع نص كيلو، خشان شوية، ما كانش صغار هذوك تاع 300، حبه تاع نص كيلو 600 غرام في الحبة، دار 70,000 الكيلو. عندنا شوية poulpe دار 80,000. merlan ما كاينش بزاف، كاين يا ربي واحد الكيلو ولا كيلو ونص تاع ال merlan، دار 270. rouget 250، ما كانش rouget pratiquement ما كانش. chevrette كنا 90,000، الله يبارك، ها moyenne ما جاياش ركيكه بزاف، سلعه الله يبارك fraîche تاع الصباح 90,000. راهي عندنا زوج حبات برك ما كانش بزاف، دارت 110 mille كالعادة. عندنا la thonine الماتيل ناوليك، هذا وين خرج كيف كيف حوت الفلايك، ربي يبارك، هذا وين تسيد، سلعه حيه، دار 90,000 الكيلو، ميزانه 90,000 للكيلو، الحبة فيها 800 غرام 900 غرام 600 غرام، كاين حبات شوية بالك تاع كيلو ولا، بصح ماشي خشين، la majorité جاية 900 غرام à peu près في الحبة، 800 غرام، الله يبارك. bonite vrai bonite حي، ربي يبارك. كاين sar تاع الصناره دار 100 mille، هاي لك ما شاء الله. la sainte تاع كلي 100,000، خشينه ماشي ركيكه، ها الله يبارك 100 mille. كاين la dorade grise تانوت تاع الصناره كيف كيف دار 140 mille تانوت، الله يبارك، des pièces تاع 250 غرام moyenne، دار 140 mille، 140,000 la dorade grise تانوت. مع هادو بويغرات هادو داروا 140,000 منا 140. عندنا les pagres moyennes تاع 250 غرام 300 غرام الحبة، دار 200 mille، ما كاينش بزاف، كاين ثلاث حبات. la dorade كالعادة جديدة حيه، ها fraîche، دارت 145 300 400 غرام حتى 450 غرام في الحبة كالعادة ال même calibre. عندنا la soupe bouillabaisse bien mélangée bien variée باهيه، هاي لك فيها تاع الفلايك، فيها les pageots، les sars، مفرون، les araignées، les crapauds، les sirènes، ما شاء الله bien variée، بسم الله ما شاء الله. دارت 70,000 تاع الفلايك. هذا هو، هذا واش كاين. وكاين حبه pagre تاع كيلو à peu près تاع ال four، هذه دارت 240 mille كيلو كالعادة. voilà هذا واش عندنا اليوم ان شاء الله، مرحبا بكم. كنا كاينه الساوريلا l'impériale خشينه 120 mille، ستروم دار 70,000 الكيلو، marbré دار 100,000، الله يبارك، cornet 80، ال merlan 270,000، chevrette moyenne كنا دار 90,000، الله عليك ما شاء الله. الماتيل دار 90,000 الكيلو، الحبة تاع 900 غرام في الحبة. ال sar دار 100,000 تاع كلي، الراية 110,000، la dorade grise 140 moyenne، les pagres moyennes 200 mille. La dorade 145000 و la soupe 70000. هذا هو، مرحبا بكم، رانا مفتوحين حتى العشاء باذن الله. كاش ما زيد خلينا نزيد نلونسيو لكم كالعاده. La livraison disponible، الارقام تاعنا راهم في الخدمه. مرحبا بكم، ربي يوفق الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.